واحد طلق مرته وصابها تهضر مع واحد عادي. هو نفسه قال لي انا والله غير عادي، قال لي كنا في عرس، لكن قالها شكون هذا؟ قالت له واش دخلك؟ كيف تقولي له واش دخلك؟ قولي له هذا واش يكون. سائلة تقول: هجرني زوجي منذ 4 سنوات لا يكلمني، ولكنني لمصلحة الأطفال نعيش في بيت واحد، لا حول ولا قوة إلا بالله. 4 سنين، 4 سنين عايش عند مرتك وعايش معاها ولا تكلمها ولا تكلمها، يعني راك قابل منها تغسلك حوايجك، وقابل منها طيب لك طيابك، فطورك، أعشاك، قهوتك، تفرش لك فراشك، هذه كاع راك قابلها، إلا أن تكلمها. 4 سنين واش من القلب عندك؟ جاز عليك العيد الصغير، رحت هنيت كاع الناس إلا الزوجة تاعك. جاز العيد الكبير، هنيت كاع الناس إلا الزوجة تاعك. يعني هذا باش تشد العداوة 4 سنين مع إنسان عايش معاك يخدمك في نفس البيت، يعني هذا قلب لا خليني، حسبنا الله ونعم الوكيل. تقول: هاجرني زوجي منذ 4 سنوات لا يكلمني، ولكنني لمصلحة الأطفال نعيش في بيت واحد وتحت سقف واحد، ولكنه لا يكلمني ويعاملني كامرأة أجنبية في بيته، فهل يعتبر هجره لي طلاقا؟ لا، هذا ليس طلاق. الطلاق إذا تلفظ الرجل بالطلاق أو حكمت المحكمة بالطلاق، ما راكيش مطلقة. إذا حكمت المحكمة القاضي بالطلاق وقع الطلاق، إذا تلفظ الرجل بالطلاق وقع الطلاق. أما لو ساكت، لا ينسب لساكت قول، لا ينسب لساكت قول، لا ينسب لساكت قول. واحد الراجل ما يهدرش مع مرته، ما يهدرش معها كاع، يهدر لها غير بالورق، يكتب لها، يكتب لها. واحد النهار حط لها ورقة مكتوبة: غدوة عندي اجتماع مهم، لازم تنوضيني على 6 تاع الصباح. ورقة هكذا قراتها، داتو عينو، ارقد يا وناض على 11، 10 ولا 11 ولا، المهم راح الحال خلاص، ناض على 11، صاب ورقة مكتوبة. واش مكتوب فيها؟ يا راجل نوض، اي 6. شفت، هو ما قبلهاش، هو ما قبلش هذه، هي تانيك جاوباته بالورقة، جاوباته بالورقة، كتبت له يا راجل نوض راي 6. شفت كيف راك عايش مع امرأة، سبحان الله. وربي قال: وعاشروهن بالمعروف، وعاشروهن بالمعروف، بالمعروف. يعني جات حاجة تغضب، كاين حاجة تغضب، خلاص أغضب هذيك دقيقة، واحد ما قال لك ما تغضبش، كاين حاجة تغضب، أغضب، أغضب، ولكن ومن بعد خلاص. وإذا هذه الحاجة اللي تغضب لابد لها من الطلاق، طلق. ما كاش هذيك تاع راني صابر على جل دراي، هي راهي تخون فيه وراهي في الحرام وفي الكبائر، وهو زعما اني على جل دراي. لا لا. واحد الراجل طلق مرته، طلقها وعاود الزواج. جات هذيك المرأة تشتكي لي، جات عندي شكات لي، رحت ليه قلت له يا راجل لا طلقت هذه المرأة وكيف؟ هي ما حكاتيش الأسباب، على حسبها ما على بالهاش. قال لي طلقتها على جال كلمة رويجل، رويجل هكذا. قال لي دائما نقولها يا مرأة ما تقولي ليش رويجل قدام بابا ويما وخواتاتي. قال لي هي لا لا، أو جا رويجل أو راح رويجل، وين راه رويجل؟ رويجل راني طيبت له. قال لي عييت معاها، عييت معاها. قال لها ما تعيطيليش رويجل، شت تهينو، تطيح بيه، تصغر بيه، تردو لا شيء. قال لها نقول عيطي لي راجل، راجل، سميني باسمي. هي لا لا رويجل رويجل. طلقها وعاود الزواج. شفتوا كيف كاين حاجات ماشي تتعلق بالشرف ولا لا لا، ولكن تتعلق بالمعاملة الحسنة، بالأخلاق الحسنة، بالأخلاق الحسنة. أنا استفتاني إنسان ما تجيش في راسكم. كل يوم صباحا، وهو شخصية محترمة مهمة، مرته ترفد ال costume نتاعو، costume ترفدو ترميه له في الأرض، تقول له البس. علاه؟ مرة، زوج، ثلاثة، ينوض يصيب حوايجه مرميين في الأرض، تقول له البس. يعني يصيب روحه مضطر، وهو عنده مواعيد لابد يكون فيها، عنده اجتماعات، عنده مكانة، لازم يصيب روحه يرفد من الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله. فطلقها، طلقها. واحد استفتاني كيف كيف، مرته دايرة dentier، هذيك السنان الاصطناعيين dentier. قال لي نجي من الخدمة يصيبها حطتهم في طبسي فوق الطابلة، حطها فمها، وفمها شغل عجوزة تكمش فمها. هو غير يشوف سنانها فمها فوق في طبسي تاع العشاء محطوط فوق الطابلة ينغلق، ما يقدرش ياكل. قال لي ما نقدر لا ناكل لا نتعشى لا حتى حاجة. حسبنا الله ونعم الوكيل. كاين اشياء تؤدي الى الطلاق، يعني تستطيع المرأة ان تتفاداها. اما انت تفاديها، علاه تروحي ديريها؟ علاش عندك هذيك عقلية ما فيها والو؟ واحد طلق مرته وصابها تهضر مع واحد عادي، هو نفسه قال لي انا والله غير عادي. قال لي كنا في عرس، لكن قالها شكون هذا؟ قالت له واش دخلك؟ كيف تقولي له واش دخلك؟ قولي له هذا واش يكون. حسبنا الله ونعم الوكيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.